صحاب l'ANSEJ وصحاب الكناك، مبروك عليكم. رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون راه خرج قرار رئاسي باش يعفو على كل الشباب، ايضا اللي كانت عندهم متابعة قضائية. مبروك عليكم، لا خوف عليكم ولا هم يحزنون. تحيا الجزائر. شكرا لرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، بوركت وربي يوفقكم وربي يعزكم ان شاء الله في قيادة الجزائر. بصحتكم خوتي، وخصيصا اللي راكم في ديار الغربة، درتوا l'ANSEJ وكناك وخرجتوا قروض مالية وجيتوا هنا لديار الغربة، راه عفا عليكم، راه خرج قرار رئاسي، ما تخافوا ما والو، تهودوا للبلاد مطمئنين سالمين غانمين. وتحيا الجزائر. وكما قال لك الطير الحر، الطير الحر عمره ما يخون بلاده. دايما تحيا الجزائر. والجميع اللي قالوا شككوا في رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، نقول لك اندب ولا ردب ولا دخل راسك في حيط، دابا داكشي اللي بغيتي. ربي يبارك فيكم وشكرا لكم وبصحتكم كاع خوتي، كاع راكم ولاد الجزائر وهذا حقكم وتستاهلوا اكثر. الحاضر يعلم الغايب، علموا كاع الشبيبه وقول لهم بصحتكم وهردوا ولعبوا وربي يبارك فيكم. السلام عليكم.